واخدك لمكان هيريحك دلوقتي وبعدين. شغلانة العمر ده صاحبي. ده بقى مكان الشغلانة. أفهمك دلوقتي كل اللي عليك إنك تراقب حركة القطارات اللي هي تقريبا مش بتعدي قطرين في اليوم أو طول الليل يعني. ولما عامل التحويل يكلمك يقول لك تغير بالدراع اللي هناك تحت الشاشة القديمة دي. الشاشة مش شغالة وعطلانة والدنيا هنا متهالكة، بس الدراع شغال يا صاحبي. طيب لو نمت مثلا على نفسي، ما هو ده ملل برضه. الناس هتموت يا صاحبي والقطارات تخش ببعضها. اعمل معروف كده، روق وفوق معايا. انا سايب لك جوه شاي وقهوة عشان لو غابت منك تقوم محضر كوبايتين شاي على قهوة ميكس، اصحى طول الليل. فوق الله يرضى عليك. يا عم بهزر معاك في ايه؟ كمل. يلا بقى وريك غرفة الكهرباء. خلي بالك كل الغرف اللي تحت الارض دي تقدر تخش لها من القبة، يعني كده الغرف كلها موجودة تحت الارض. الشبابيك بتاعتها بتطل على شيت سكة حديد. اصحى معايا. والقبة اللي فوق دي عشان تطلع تراقب القطر وهو جاي. غرفة الكهرباء اللي هتروح عليها دلوقتي هي اللي بتتحكم في كل المولدات اللي موجودة للتحويلات بتاعة القطر. فهمنا يا صاحبي؟ آخر نصيحة بقى قبل ما امشي، اوعى تفتح الباب طول الليل. حد خبط، حد زقل حاجة، حد حسس على الباب، سمعت صوت بره، ما تفتحش الباب ابدا. اتفقنا توم ولا عادي الكلام تاني؟ انت ليه بتقول كده؟ هو في حاجة حصلت قبل كده هنا ولا ايه؟ ما تنساش انك وسط غابة، محدش عارف ايه اللي مستخبي جواها. فإن في الأمان أحسن ما تفتحش الباب يا توم. بكرة أشوفك. ليلة طويلة هقضيها لوحدي، بس خلينا نكتشف المكان. بدأت أروح وأجي في الغرفة، أحاول أكتشف كل حاجة فيها، بس الغريب إن كل حاجة كانت قديمة قوي ومتهالكة، كأن الغرفة دي ما اتفتحتش من سنين. بدأت أحضر كوباية الشاي، ما أنا مش عاوز أنام على نفسي. شاشات قديمة متهالكة لدرجة إن هم عاملين واحدة منهم تلفزيون ويا ريته شغال. الغرفة فيها غرفة أصغر، غرفة التحويلة، وباب تاني على الغابة غير الباب اللي دخلنا منه. قعدت وبدأت أتأمل في الغرفة، ما أنا مش لاقي حاجة أعملها. وأول تحويلة قطر الساعة 4. هقتله، مفيش حل تاني قدامي. مكالمة غريبة، الصوت كأنه مألوف. طبعا خفت، عقلي قال لي يمكن حد بيشتغلنا. رحت غرفة التحويلة وبدأت أتفقد المكان هناك. سمعت صوت غريب زي ما يكون حد بيحسس على الباب بيحاول يفتحه. فإن في الأمان أحسن ما تفتحش الباب يا توم. انت متأكد ان انت هتعرف تعمل كده؟ انا خايفة نتكشف. قلتلك ما تخافيش وسيبيها عليا، المكان هناك محدش بيروحه، حتى العمال نفسهم بيخافوا يباتوا فيه. سيبيها عليا هخلصك منه. اللي بيحصل ده مش مفهوم. انا لو قعدت في الغرفة دي اكتر من كده ممكن يحصل لي حاجة. حد بيتفق على موت حد قدامي، معرفش اذا كان عارف اني سامعه ولا لا. اتجهت ناحية الباب، حاولت افتح الباب لكن الباب ما فتحش. اتجهت ناحية الباب التاني اللي كان ناحية الأراضي لكنه برضه ما فتحش. رحت ناحية أجهزة التواصل، حاولت أتواصل مع حد لكن كلها كانت عطلانة بما فيهم الراديو. واضح إني اتحبست هنا.
تفتكر الظالم لو اتظلم يبقى مظلوم؟ الدايرة عشان تكمل لازم ظالم ومظلوم، ولما المظلوم ما يعرفش يجيب حقه هيضطر يظلم، والعدالة تختفي والحق يضيع. عايز تعرف الحقيقة؟ انت مين؟ ابني اللي اتهدم. افتكر. حلم مزعج لكني صحيت منه. أنا هتغدى بيه قبل ما يتعشى بيه يا خالد. هو اللي بدأ. صوت يشبه صوتي تماما وكأنه أنا. رحت وقعدت على المكتب بفكر ليه كل ده بيحصل. سمعت صوت حاجة بتحسس على الباب تاني، نفس الصوت كأن حد بيحاول يفتح الباب. المرة دي قربت من الباب وحاولت إن أنا حاسس على الباب من بره. قلت إن أنا أسمع، الصوت اختفى. فجأة شفت حد كأنه علي، لكن عينيه كانت سودة كأنه مش علي. ضربته في وشه لكنه اتبخر. جريت أنا مش عارف فين. الباب ما فتحش. قمت من على الأرض بعد ما أدركت إن خلاص محبوس جوه المكان ده وقت أنا مش عارفه. رحت للمكتب، شفت الورق واكتشفت هناك حاجة جمدتني في مكاني. تاريخ قديم، كل الورق اللي موجود يرجع تاريخه لمن 20 سنة. أنا عرفت إنه بيخوني مع مراتي يا خالد. أنا هستدرجه. هو شغال في المحطات بتاعت المحولات بتاعت القطارات اللي موجودة في الأماكن النائية. خليه يشغلني في حاجة هناك وأخلص عليه. اكتشفت إنه قمت بجريمة قتل، لكن إزاي؟ وإيه علاقة ده بالأوراق اللي على المكتب بتواريخ قديمة والغرفة المتهالكة؟ لحد ما سمعت صوت أقدام وباب بيتفتح ومعاه اتفتحت كل حاجة. الأوضة دي عاملة كده ليه؟ زي ما تكون ما اتفتحتش من 20 سنة. كل موظف جديد يقول نفس الكلام. يا ابن الحكومة ما بتصرفش هنا. وبعدين أنا هحكي لك قصة الغرفة دي وليه مفيش موظف بيرضى يكمل فيها. من 20 سنة حصلت هنا جريمة. خناقة دارت هنا بين راجلين، واحد منهم الست بتاعته كان بتخونه مع صاحبه. قام صاحبه اتفق مع الست إن هو يخلص عليه، لكن الغريب بقى إنه ما كانش يعرف إن أساسا الراجل جوز الست دي عارف إن صاحبه بيخونه. كان هو اللي عايز يقتله، يعني الاتنين عملوا كمين لبعض في نفس التوقيت. ودارت الخناقة وحاولوا يقتلوا بعض، وقبل ما يقعد على المكتب ويضرب جرس الإنذار عشان يبلغ الدورية ضرب عليه طلقة، لكن جت في المكتب وقبل ما يضرب الطلقة الأخيرة حصلت المفاجأة. واحد تالت قتلهم الاتنين، خلص عليهم. التالت ده بقى في ناس ما شافتوش وقالوا إنه عشقها التالت. يعني أنا ميت من 20 سنة، شبحي أصبح أسير المكتب. اللي هيحكي ده هو القاتل التالت
بيقولوا بقى إن أشباح الناس دي بتخرج كل ليلة في نفس التوقيت اللي حصلت فيه الجريمة. بيان الشرطة إن هم قتلوا بعض جوه المكتب بسبب خناقة غير معروف أسبابها. ليست الليلة الأخيرة ولا الليلة الأولى، تروح تبحث عن مخلص لها. وكم من قاتل وظالم لم يحاسب بعد.